السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم من جديد في القناة تاعنا. ما تنساش خوتي j'aime واشتراك في القناة. خوتي شفت واحد الحاجه، اقسم بالله غير حبيت نحكي عليها، شفتها في صفحة في اتحاد العاصمه. المهم صفحة اتحاد العاصمه، ما نذكروش اسم بالتفصيل. رسميا يوسف بلايلي لاعب جديد لفريق مولودية الجزائر بعقد لموسمين. سيتقاضى يوسف بلايلي 1.3 يورو سنويا، حوالي 28 مليار سنتيم خوتي سنويا. يوسف بلايلي بهذا العقد هو أغلى لاعب في البطولة الوطنية الجزائرية بأجر شهرية حوالي 2.2 مليار سنتيم. مولودية الجزائر تقدم أكبر عقد للاعب في تاريخ البطولة الوطنية. est-ce que صح ولا لا؟ لا والله ما فهمت يا خوتي. دراهم شوفوا راهم يروحوا. انا شخصيا خاوتي، انا شخصيا كل واحد والراي تاعو. شفت بعض الانصار اتحاد العاصمة حابين خدمات اللاعب يوسف بلايلي. انا شخصيا خاوتي نشري ست لاعبين بهذا المبلغ يشدوا لك 10 سنين، ولا يوسف بلايلي يشد لك عامين، ولا راني غلط خاوتي؟ المهم خاوتي السلام عليكم.